Bonjour الناس اللي غيشوفونا في يوتيوب. Bonjour الناس اللي كيشوفونا دابا sur Instagram. J'espère que vous allez bien. Je lisais les commentaires hier sur YouTube ولا les messages que je reçois sur Instagram. كتقولوا لي توحشتوني وداك الشيء تاع انا وحق الله العلي العظيم الا توحشتكم ربي اللي عالم. جو ديزي قبل من هذا الشيء بلي انا واحد الانسانه راه تنبغي الناس كاملين و سو كو جو في راه ما تنديرو زعما غير باش نديرو راه فريمون جو الفي با غامور وربي اللي عالم سكو جاي لداخل زعما اللي كنديروه من وراء الشاشه من وراء التليفون. Donc aujourd'hui, comme je disais, avec le live l'homosexualité ou la le charisme ou le divorce, هما ثلاثه المواضيع que j'ai préparé فاش انا وجدتهم وحطيتهم ما بانوش ليا des idées de live, جاوني beaucoup plus des idées de vidéos. داكشي علاش جو بريفير لي تورني في دي فيديو. ان شاء الله هادشي هذا راه prochainement à partir du mois prochain vous allez voir un nouveau contenu sur ma chaîne. Justement c'est pourquoi انا كنت غابره شي شويه. دونك نرجع للموضوع اللي بغيت نهضر عليه انايا اليوم. فاش كنت كنشوف لي ميساج ولا كنقرا لي كومونتير سور انستغرام لو سوجي اللي رجع بزاف. ديجا بغيت نجاوب على واحد الحاجه باش نترونشي فيها اون فوا بور توت افيكم ما يبقاش شي واحد هذوك لي كومونتير لي جانغ الو حقا حنا العيالات علاش اون فا فير تو سا واش الرجاله سي لو سونتر دو نو. حبيبه ديالي ماشين كتعطي دي كونساي في اطار لو ديفلوبمون بيرسونيل ودوك لي كونساي اللي تنقول لك تنخرج لك منهم الرجاله باسكو الاغلبيه الساحقه كتسول على الرجاله وما عمرني ما دخلت راجل درتو لك لو سونتر دانتيغي. جو سي كو كاينين رجاله كيتفرجوا فينا مرحبا بكم. Comme je disais, ce sont des conseils le cadre le développement personnel. Comme ils peuvent servir les ailettes, ils peuvent servir les rjala aussi, d'accord? Donc arrêtez de me dire ahqa rjala ma rjala. Attention, راه فاش كتكوني كتخرجي la meilleure version de toi راه كتجري غير الناس الايجابيين والناس اللي خصهم يكونوا دايرين بك، كسا سوا رجاله كسا سوا عيالات اختك صاحبك صاحبتك tout ce que tu veux، لانه انت مخرجه من راسك احسن فيرسيون ديالك وعارفه شنو باغا في الحياه فين باغا توصلي tout simplement. Donc je voudrais juste éclaircir le point une fois pour toutes parce que je vais plus répondre sur des commentaires débiles اللي كيضيعوا ليا غير الوقت. On essaye s'il vous plaît de se concentrer beaucoup plus على المعلومه. Tu vois, si on veut débattre une personne, moi je préfère تجي تتناقش معايا او لا débattre beaucoup plus le contenu الموضوع النقطه شدا انت عطينا خويا نقطه اخرى ورينا حاجه اخرى انت الا كتعرف ليها وحنا ما كنعرفوش لها سي بوسيبل. الكمال لله سبحانه وتعالى. واخا نقراو واخا نديروا لي فورماسيون راه فيما كنمشيو لشي فورماسيون جديده كنحسوا براسنا بحال ما قريناش داكشي اللي فات. داكوغ يعني الانسان كاين في الحياه pour apprendre mais venir critiquer juste pour critiquer excusez-moi mais c'est une chaîne et le contenu ديالها il est dédié les conseils qui sont مصيفطين à 100% العيالات. Le contenu ديالي il est adressé à 100% pour les femmes. D'accord? Et ce sont des conseils في le cadre نتاع le développement personnel. فاش تنقول لك تهلاي في حالتك وتاخدي القرارات في دماغك براسك وفاش تنقول لك فاش تدرك شي حاجه هضري عليها وبزاف ديال الحويجات راه هادشي كله انت اللي غتستافدي منه ماشي شي شخص اخر. Et en plus c'est plus ou moins ce qui va faire ton charisme, c'est ce qui va faire هذيك الشخصيه ديالك وسط الناس tout simplement. نرجع للموضوع اللي كنت باغا نبدا عليه اجوردي. انفعلت وسخفت وماشي هذا هو الموضوع اللي كنت باغا نهضر عليه اجوردي. دونك في لي كومونتير رجعوا بزاف ديال البنيتات تيسولوا على اشنا هما الحويجات اللي نقدروا نديرو بوغ اتيري ولا بوغ غاندغ الراجل اللي حنا اللي معاه امورو ولا نوتر بارتنير يكون امورو دو نو. En fait nous on se concentre beaucoup plus على les futilités وكنخليو داكشي اللي هو مهم. Parce que en fait prendre soin de son physique تلبسي حويجات زوينين tu te maquilles très bien تخرجي البلايص زوينين تقراي ديري هادشي راه tu le fais plus ou moins pour toi ما كديريش لشي شخص اخر. دونك هادشي هذا انا j'estime que c'est ton quotidien que c'est ton chaque jour. يعني كل نهار tu te réveilles tu as besoin de te maquiller de te voir belle في المرايه. tu as besoin انك تلاقي مع ناس جداد نقيين تيكبروا بيك وتيزيدوا بيك للقدام. محتاجه انك تكوني دايره غير بناس يبغيوك جوستومون وناس تيدعموك في هذاك الشيء اللي نتيا باغاه. دونك هادشي كله قلتو باش انترودوي لو سوجي ديالي اللي هما
plus ou moins واحد 3 de traits ولا 3 traits plutôt ولا 4 traits de caractère اللي كنشوف انا اللي يقدروا يكونوا في اي مرأة pour rendre un homme قدامها amoureux d'elle ولا intéressé بها ولا quoi que ce soit. d'accord. قلت لكم bien sûr le physique ولا الحوايج اللي كنلبسوا ولا لو ماكياج ديالنا ولا البلايص لاش كنمشي ولا اش كنقراو، هادشي هذا انا جيستيم كو حنايا عندنا، لانه هادشي هذا راه من لي بوزوان اليمونتير اللي تنعيشوا بهم كل نهار، اللي تنفيقوا باش كل نهار نديروهم باسكو ça fait partie de notre routine, ça fait partie de notre quotidien. d'accord. se voir belle، ندوش نقي راسي، راه ماشي با بوغ انا غنمشي نقلب على لي مارك ما عرفت شنو ما لا. ايتخ بيل راه هي نقي راسي، راه كاع العيالات راه ربي خلق الجمال في كاع النساء وفي كاع الرجاله راه فيهم الجمال كيف ما تيقولوا سيادنا الاولين، كل فول عنده كيالي اللي عنده الكيال ديالو. انا نقدر نجيك انت ما زويناش، راجل اخر غنجي انا اون بومب اتوميك، واحد البنت اخرى اللي كتجيك انت اون بومب اتوميك يقدر يشوفها راجل اخر يجي عادي جدا ما تحرك فيه حتى شي حاجه. دونك اوجوردي غنهضروا حنا على لو كاركتير، غنخليو ليماج باسكو ليماج قلنا جيستيم اننا كنخدموها شاك جور وكل نهار كنتهلاو فيها ديجا لراسنا عاد باش الناس اللي دايرين بينا. لا بروميير دي شوز اللي بغيت نهضر عليها في لو تري ديال باسكو في اللي خدينا المجلات النسائيه ولا خدينا داكشي اللي تنقراو في لي زارتيكل شاك جور تيقولوا لينا المراه المستقله. المرأة المستقلة هو لو تري نيميرو 1 اللي خصو يكون في اي كومبورتمون نتاع ولا ان كاركتير نتاع واحد المرأة اللي هي نقدروا نبغيوها حنا باغ لا سويت. اتونسيون هادشي اللي غنقول لكم راه بزاف ديال الرجاله تيقول لك احقا لا راه نون با ريزون، وبعد المرات تيقول لك بلي هادشي اللي تنقول لك هو اللي ماشي باغيش، mais au fond de lui c'est pas c'est ça ce qu'il veut en fait. parce que la plupart des couples اللي عرفت انا في حياتي واللي عرفوهم ناس عرفتهم كي فون دو كوتشين ولا الناس دي بسيكوثيرابيوت ولا سكو فولي دي كوبل اللي هما شافوهم لقاو بلي هادو هما لي زيليمون اللي جمعوهم انصامبل واللي خلاو الراجل يكون يدير لا كونكيت لديك المراه النهار الاول تو سامبلومون. دونك انديبوندونت او لا مستقله قلتها وتنعاود ناكد عليها، حنا واحد الكلمه ديال مستقله مشينا شديناها من رجليها، اش شدينا درناها المراه المستقله هي المراه اللي عندها تتخلص لي فاكتور ديالها بوحدها وعندها دارها. وي سي تري بيان مي سا سي با المراه المستقله اللي كنقلبوا عليها حنا في لا غولاسيون، حيت هاد المراه المستقله انك تخلصي لي فاكتور ديالك. انا جو سوي سور اي سيغتين كو 98% دي فام كي مي ريغاردي كي ريغارد مي لايف راه سو سون دي فام كي سون انديبوندونت واللي كيقدروا يخلصوا لي فاكتور ديالهم بوحدهم اي كي بوف سو بيرميتر دو لوكس بوحديتهم وكيمشيو فين ما بغاو بوحديتهم وبزاف ديال الحويجات. Donc aujourd'hui l'indépendance اللي هي plus importante c'est l'indépendance affective, c'est l'indépendance émotionnelle. يعني هي الاستقلاليه ديالك ديال المشاعر ديالك، كيفاش انت مستقله بالمشاعر ديالك وكتقدري تعطي لراسك كاع التحفيزات الايجابيه والحب اللي تيخصك. حيت ديما تنقولها لكم فاقد الشيء لا يعطيه. الا ما كنت انا واحد الانسانه كنحترم وكنقدر راسي راه ما نقدرش نحترم ونقدر الشخص اللي قدامي اون غوتور ما غاديش يجيني الاحترام والتقدير. دونك لو بوين دو ديبار سي موا ان فيت، كلشي تيبدا من عندي انا. du moment que je suis le point de départ je vais me respecter, je vais m'aimer. غادي نبغي راسي. باش نقدر نبغي راسي راه كاينين دي بوين اللي حنا ديجا هضرنا عليهم. خصني نتهلا في راسي، خصني نقرا لي جورنو نعرف لو كوتيديان شنو كاين فيه، خصني جو دوا مانتيريسي لكاع المواضيع باش الا كنت جالسه في شي جماعه ولا جالسه مع الناس نعرف حتى انا نهضر ونعرف حتى انا نعبر على الافكار ديالي. ما نكونش اون بيرسون فيد لي يلوفغ لا بوش غير بور بارلي ولا اون بيرسون اللي كتبقى جالسه على ليكار كون ريمارك ميم با. خصني نكون درت بزاف نتاع الحويجات. دونك المراه المستقله قلنا عاطفيا هي المراه اللي كتكون مدوره راسها ديجا بدي زامي اللي كيبغيوها بور لا بيرسون اللي كيبغيوها بوغ راسها، اللي كيبغيوها على ود الشخص اللي هي داكوغ، ماشي على ود داكشي اللي كتعيش ولا اشنو عندها، اللي كيبغيوها على ود داكشي اللي عندها في شخصيتها زوين. يعني انسانه ظريفه متسامحه مثقفه جو سي با. كل واحد فينا راه غادي من بعد غنهضروا على واحد النقطه ثانيه. دونك اول حاجه تيخص المراه تخدمها افون دو فير كوا كو سوا في حياتها، افون دافوار دي ريلاسيون، افون ديال انها ما تتلاقى مع الناس، هي لوتو ساتيسفاكسيون، تعطي لراسك كاع داكشي نتاع الحب والتقدير اللي خاصك. كاينه واحد بسيكوثيرابيوت سميتها استher بيريل جو كروا، كانت قالت في واحد لا سيتاسيون كي ما بوكو توشي. قالت لك
il est difficile de désirer une personne qui a perdu son autonomie. يعني il a perdu هذاك التعوال اللي كتعول على راسها، اللي كتعول على الناس اخرين باش يعطيوها الحب، باش يعطيوها كل نهار امل في الحياه، باش يعطيوها تحفيزات في الحياه. ما فيها باس انني نمشي نشوف ان كوتش، ما فيها باس انني نتفرج في دي فيديو دو طون ا اوتر، مي جو في با دوموندي دو لاسيغونس شاك جور انا للراجل اللي انا معاه، مي جو في با هذاك على باز ملي كنكون انايا عندي تنقلب على هذا اللي غادي يعطيني الاحاسيس ويعطيني المشاعر، كنشدو كندخلو في هذاك لونيفير ديالي، كندخلو في هذاك العالم ديالي، كنسد عليه، ما كنعطيش فرصه انه لا يدير دي زيفور باش ياخذني لا حتى شي حاجه. دونك تنكون اون بوزيسيون ديال انت على دوموند، انا اللي طالبه الحاجه، دونك جو باس فاسيلمون بور لاكيز. داكوغ. دونك هذا سي بارمي، هذا ما كيعنيش ان العلاقه ما غتكونش، غتكون العلاقه ولكن غتكون بطريقه اللي انت ما مسلكاكش. دونك لا بروميير دي شوز اللي مهمه لاي امراه قبل ما تعرف اي راجل واللي غتخلي اي راجل يقول تيان سي لا ديفيرونت، هو انها تكون اون فام انديبوندونت كوتي ايموشن كوتي سنتيمون. تنعطي لراسي لا موتيفاسيون لامور دون جي بوزوان شاك جور. كندوز راسي اون بروميير، ماشي كندوز راسي اون بروميير هي جو سوي ايغويست، لا. في لي سيتوياسيون اللي هكا تيكون عندي فيهم الاختيار ما بين راسي وما بين الناس، وسيرتو ملي كيكون داكشي انا ما غنضرش الشخص اللي قدامي، كندير لو شوا اللي هو انا، الاختيار اللي كندوز هو انا راسي. J'espère qu'on est d'accord par rapport à le premier point. Le deuxième point et le suivant هو ان المراه il doit être investi. قلتها وكنعاود نكررها، راه لانديبوندونس فينانسيير انك خدامه و tu gagnes ta vie راه ما كتعنيش انك tu es investi. راه شحال من واحد قلت لكم شحال من مره خدام اولا كيدير دي زاكتيفيتي في حياته مي اون لو سون با انفيستي، ما كنحسوش به تيدير هذاك الشيء افيك اون باسيون، وهذاك الشيء راه معمر له حياته. انه انا غادي كنتحدى انه بالاغلبيه ديال الناس الا جلستي معاه وسولتي هكا سور لو كو كيسكي زعما كيسكي تو باسيون دون لا في، اشنا هي الحاجه اللي كدير فاش ما كتكونش خدام، شنو هي الحاجه اللي كديرها وانت فرحان وعاجبك الحال انك كديرها، ما غاديش يعرف يجاوبك على هذا السؤال. باسكو جوستومون ما كناخذوش الوقت باش نجلسوا مع راسنا باش نعرفوا شنو هي الحاجه كي فا نو روندر ديفيرون اي ديفيرونت على لي زوتر. باسكو ايكوتي ربي راه خلقنا حنا بزاف مي بور اون ريزون، راح تكون كنا كلنا بحال وكلنا كنتشابهوا وكلنا اون لو ميم كاركتير، ربي ما غاديش يخلقنا حنا كلنا tout simplement ça sera banal. donc حنا on est là كل واحد فينا كيختلف على الشخص الاخر، جينا باش نتكاملوا باش نكملوا بعضياتنا. donc aujourd'hui انا autant qu'une femme ولا autant qu'un homme si vous voulez غادي نجلس مع راسي غنشوف لراسي شنو هما الحوايج اللي كيعجبني غيالمون نديرهم، اشنا هما الحوايج اللي ما كيعجبونيش في راسي. راه كنقولها وكنعاود ناكد عليها، لا باسيون دون لا في سي تري امبورطون، حيت هذاك لا بيرسون اللي كنشوفوها قدامنا دايره هكا حنايا كنحسوا براسنا اوني باسيوني نعرفوها، اوني مغي بيان نتقربوا ليها، بغينا غير نبقاو حداها تبقى تعطينا غير الايجابيه في الحياه. او ميم طون سي اون بيرسون كي نيت با كولونت اتونسيون، باسكو باش هي تستمتع وتخلق السعاده في الحياه ديالها عندها 7000 8000 حاجه باش كتقدر ديرها، وما كتكونش هذيك لا فام اللي بيان سور لاصقه في هذاك الراجل ايموشنيلمون، باسكو الاحاسيس ديالها كيتقسموا على بزاف ديال لي بروجي وعلى بزاف نتا وعلى بيلي اللي عندها في حياتها اللي هما مهمين. باغمي هاد لي بيلي هذاك السيد تو سامبلومون هي فاش كنت انا راه كنت قلت لكم راه كاين ماشي ما خصناش ما نهتموش وماشي خصنا عاوتاني نهتموا بزاف تو سامبلومون. دونك هذا سيتي لو بوين نيميرو 2، ان الانسان خصو يقلب على شي حاجه كي فا لو روندر ديفيرون دي زوتر، خصو يجلس مع راسو، il doit poser les bonnes questions، خصو يديفلوبي الحوايج اللي عنده في راسو زوينين، خصو يفكر comment il va se tirer vers le haut par lui-même، خصو يفكر كيفاش غادي يدير شي حويجات اللي غيكونوا تيعجبوه، او ميم طون il est passionné بهم وغيعطي فيهم دو تري بون ريزولتا، او ميم طون الناس اللي غيكونوا دايرين به ما غاديش يبقى يفرع لهم راسهم حيت هو فقط ما عنده ما يدار تو كور. لانه راه قلت لكم هذيك لا فام انديبوندونت اللي كلاو لكم بها دماغكم فينانسييرمون راه كتسالي مع 6 د العشيه، من 6 د العشيه حتى 9 الصباح لغديه ما عندها ما يدار، سي لا ويل دوفيان سولونت. راه لانديبوندونس اللي خصك تخدمي
نهضروا عليها سي لانديبوندونس سونتيمونتال. اي بور كو تو ترافاي لانديبوندونس سونتيمونتال ديالك خصك تكوني اون بيرسون انفيستي دون تا في. كاع داكشي اللي كديري افيك امور اي افيك باسيون باش توصلي لو تري او لو بوين نيميرو 3 اللي هو تري امبورطون في لو كاركتير ديالك. اي سي فريمون لو بوين اللي كاع الرجاله واخا يبقاو تيكذبوا عليكم بالسنوات ويقولوا لكم هذا الشيء راه ما كاينش. اما داير تقدروا تعيروني لا بغيتو جو مافو. هو انه يقول لك زعما نعطيكم ان اكزومبل باش يكون هذاك الشيء كونكري وتفهموني مزيان. مثلا انا جو سور افيك اون بيرسون داكوغ جو سور افيك اون بيرسون مره كيجي مره كيمشي كيهضر معايا بوندون 10 جور ما كيعاودش يهضر معايا مره كيعاود يجي يهضر معايا عاوتاني ما كيعاودش يهضر معايا يعني كيمشي وكيبان وكيعاود يبان الوقت اللي قالها ليه راسو الوقت اللي هو مسلكو. لا بلوبار دي في بحال هاد لا سيتوياسيون ديال هاد الراجل هذا اللي كيعطيني ان رونديفو وفي 10 دقائق الاخرى كيخوي بيا اولا كيهضر معايا اليوم وغدا يقدر كاع ما يحاشيها عليا. كتجاوبوا فاش كيهضر معاها جوستومون وفاش كتجاوبوا وكتلاقاه وكدير ليه خاطرو باش تشوفوا كتمشي هي بلانتونسيون ديال انها خصها تفهمو بلي داكشي اللي دار ما خصوش يديرو. دونك كيس كي في اوتوماتيكمون لو بود ما كتجاوبوش يفي لا غول تدير فيها انا واعره بزاف ديال الحويجات. اي جوستومون الشخص اللي معاك كتكون اون موفيز امبيونس ما كدوزوش ان بون مومون انصامبل. سا سبو يا دي فوا يا لانتيغي والشخص عنده علاش يشرح لك فين كان غابر دوك دي جور ولا يقدر يتعلم علاش غبر ديك دي جور وما يبقاش يعاودها. وكتكوني تو غاشي فريمون توت ان بيتي باركور افيك اون بيرسون. كوميم راه الوقت ديالنا تامين ما كنضيعوش مع نامبورط كي. سي بور سا كي فو كون ساسوم خصنا نتحملوا المسؤوليه ديال المشاعر ديالنا وديال القرارات ديالنا. دون ان كوبل قلتها وتنعاود نقولها اون بارطاج تو سكي بو مي اوسي سكي موفي غير دون سيغتين مانيير باسكو لي سنتيمون سي اون لي بارطاج با سا كري دو لا رانكون. اي كي دي رانكون دي لا غول كي دي لا غول دي لي بروبليم كي دي لي بروبليم دي بلوكي كي دي بلوكي ما بقى والو دي بلوغي دي لي داك الهضره ديالكم كامله تفهمنا ولا ما تفهمناش. دونك خليونا حنا في اننا اون فا ساسومي داكوغ. انا باغ اكزومبل في هاد لا سيتوياسيون او ليو ما نمشي نتلاقاه وندير ليه وجه كلب فاش نتلاقاه فاش غيصيفط لي ميساج يقول لي جو فو تو فوار جو في لو بارلي نورمال. فاش يصيفط لي ميساج يقول لي جو في تو فوار نقول له با ايكوت جو تيم بيان فريمون انت عزيز عليا الصراحه ولاني انا راه ما سي با كوم سا كو سا سباس. ما يمكنش تمشي تغبر 10 ايام وتجي تصيفط لي ميساج. لا اسمح لي سي tu t'expliques عطيني شرح لي عطيني اش عندك دخل لعندي تفهمنا ولا ما تفهمناش. سي فغي بعض المرات هما يقدر جواب بحال هذا ما يعجبوش الحال يقدر يبغي يدير فيها واعر يقدر يجاوبني بشي حاجه ما غتعجبنيش كوم يل بو ايكليرسير لا شوز اي سيكسكوزي وما يعاودش يديرها. دونك دون تو لي كا غادي نخرج بان ريزولتا وان ريزولتا اللي غيكون دون مون انتيري او ميم طون ما كرييتش لراسي واحد لانديبوندونس ايموسيونيل فيزافي د لا بيرسون. ما دوزتش ان مومون خايب اللي ما عندي ما ندير به لانه اصلا لا بيرسون ما كايناش ما عنديش لاش نتوحشها. او ميم طون جي يو اون ريبونس يعني عرفت راسي واش غادي نبقى مع هذا الشخص ولا ما عندي ما ندير به تو كور. دونك دون اون ريلاسيون لا كومونيكاسيون سي تري امبورطون مي لا كومونيكاسيون كتبدا assumer je dis bien assumer les choix et les envies ديالنا. باغ اكزومبل انا باغا راجل اللي كيفيق مع 8 د الصباح ونخرج انا وياه نديرو الفوتينغ ونديرو ماشان وانا تلاقيت مع راجل اللي امبوسيبل يفيق مع 8 د الصباح لانه كيبقى فايق حتى 3 د الصباح. الا بقيت انا مع هذاك الشخص بلا ما نديكلاري ليه هذه القضيه راه ما كيتسماش ان ساكريفيس. راه خصني نهضر معاه في هذه القضيه لانه انا سا مو ديرانج. خصنا نشوفوا شنو هي لاكسيون كون فا فير باش نقدروا نبقاو انصامبل. دونك اسومي لي زانفي ديالي ولي بوزوان واشنو انا محتاجه من لو بارتنير ديالي سي تري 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 امبورطون. جيسبر كو فهمتوني وكو جاوبتكم على هادوك لي كومونتير اللي قريت في هاد النحو اولا في هاد الاطار. دونك بور ريكابيتولي قلنا بور سيدوير ان هوم خصنا واحد 3 ديال لي تري. انا تنريكابيتولي بالعربيه بالنسبه للناس اللي تيقولوا لي تتبقاي تقولي الفرنسي بزاف سمحوا لي الشرفه. لا فورماسيون كو جافي في درتها بالفرنسي دونك كتجيني صعيبه نبقى ندير الترجمه الحرفيه تو سامبلومون. دونك نرجع للموضوع ديالي باش ريكابيتولي للناس اللي ما غيقدروش يفهمونا. اي هادشي ما كنقولوش الناس اللي كيقولوا لي الكومونتير بيان سور بالادب يعني تيقولوا لي حياه سي تو بلي زعما واش تقدري تبقاي ديري لنا كلشي بالدارجه العربيه المعرنبه. كنقول لكم سمحوا لي راه تندير دي زيفور انا هادشي راه ما قريتوش بالعربيه المعرنبه باش نقولوا بالعربيه المعرنبه.
دونك نرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو باش نلخصوا هادشي اللي قلنا الفكره ديالنا كلها. كاينين 3 ديال لي تري اللي خصني نخدمهم في لا بيرسوناليتي ديالي بور سيدوير مون هوم و بور نعطيه بور كو جو مي سون ديزيري بار هذاك الراجل اللي انا تنخرج معاه. كاينين 3 ديال الحوايج باش نحس براسي. العربيه غنعاودوا نديروا الاستنتاج بالعربيه باش نحس براسي انا مرغوبه، وهذاك الشخص يدير على ودي دي زيفور، يدير على ودي مجهودات باش نكون معاه انا ونكون كومبلي في هذيك العلاقه ديالي، يعني سعيده وفرحانه في هذيك العلاقه ديالي. خصني واحد 3 ديال لي تري نديفلوبيهم في لا بيرسوناليتي ديالي. هاد 3 ديال لي تري اللي غنديفلوبيهم غنطورهم في الشخصيه ديالي، غينفعوني مع الراجل اللي انا معاه، وغينفعوني او ميم طون مع الحياه ديالي والناس اللي هما دايرين بينا الاول حاجه خصني نكون مستقله. هذيك مستقله ماديا مزيانه، انك تكوني كتخلصي الفواتير ديالك وتغيف وكتقدري ديري تخلصي تشري راسك الحوايج، ديري راسك اللي بغيتي. هادشي كله انا تنصفق ليك، برافو عليك. مي ماشي هادي لانديبوندونس اللي تيقلب عليها الراجل، وما تبقاوش تقولوها للبنات باش تخرجوا عليهم، باسكو هاد لانديبوندونس هادي كديريها لراسك داكوغ باش انت تحققي الرغبات ديالك وتكون عندك ما تكونيش متعلقه هكا بالاحاسيس مع الناس. دونك اول حاجه كنديرها هي الاحاسيس ديالي كيخصني نكون انا مشبعين من عندي، من عند ماما، من عند بابا، من عند خويا، من عند صحابي، من عند اقرب الناس ليا. لو سيركل هذاك لو بيتي اقرب دائره دايره بيا كنخليها تعطيني كاع الاحاسيس والمشاعر اللي انا بغيتهم، وكن كنخلق راسي لوتونومي سونتيمونتال. كننتج كاع داكشي اللي خاصني ديال الحب وديال الحنان وديال الدعم وديال تو سكو فولي مع راسي بوحدي انا الاولى. ثاني نقطه كنديرها هي انني كنستثمر راسي في كاع الانشطه اللي كنديرهم في حياتي. كنختار خدمه اللي انا كنبغيها وكنديرها بحب. كنختار انشطه، مثلا قهوه نمشي نجلس فيها كتعجبني نجلس فيها. كنختار مواضيع كيعجبني نتصنت ليهم. كنتفرج في دي زيميسيون في التلفازه اللي انا كيعجبني نتفرج فيهم، ماشي لا تيلي رياليتي طوندونس انا غنمشي نتفرج انا في لا تيلي رياليتي. ماشي الناس تيتفرجوا في الافلام التركيه انا خصني نتفرج في الافلام لا. فاش كنشوف شي حاجه ولا جو ريغارد شي حاجه ولا كندخل واحد لا روتين لحياتي كندخلها افيك باسيون، باش حتى الناس اللي قدامي تيقولوا با تيا هاد الشخص فاش تنكونوا معاه تيعطينا الايجابيه، فيه عنده بزاف ديال لي زون كيخرجوا منه بزاف ديال الطاقه الايجابيه اللي هي كونتاجيوز، اللي هي معديه كتعادينا. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ وهادشي هذا باش نقدر نديرو تيخصني جو دوا مي ريميت ان كيسيون. كيخصني نسول راسي على بزاف نتاع الاسئله. شنو هما الحوايج اللي كيعجبني ندير، شنو هما الحوايج اللي كنعطي فيهم انا، شنو هو ملي كنصايب هاد لا ليست وكنحطها قدامي، راه هادشي هو اللي غيعاوني باش نتانفيستا في هداكشي اللي انا كندير ويخليني نكون ديفيرونت على الناس الاخرين. باسكو بنات اللي كيديروا نفس الحاجه، تيتفرجوا في نفس لي روتين، تيتفرجوا في نفس لي زيميسيون، تيهضروا بنفس الطريقه، راه يونا اسي راه كنتلاقاوهم شاك جور. مي ان فيت لا فام دو نوتر في باش نختاروها ولا المراه اللي بغينا نكونوا معاها باش نقدروا نبقاو ديما في لا دراغ وفي لا سيدكسيون، خاصها تكون هي ديك المراه اللي ديفيرونت على لي زوتر وتشع بالطاقه وكتعطينا رغبه اننا نديروا لها هادشي. جيسبر كو تكونوا فهمتوني. النقطه الثالثه واهم نقطه هي اننا تيخصنا ناسوميو راسنا، نعترفوا بالمشاعر ديالنا ونعترفوا بالرغبات ديالنا وندوزو وما نقبلوش باي حاجه فقط للقب. داكوغ؟ هادشي كنرجع باش نقولها للبنيتات باش تخرجوا من راسكم هذيك الهضره الوالدين ان المراه ما عندها غير دار راجلها ما عندها. هذه هضره خاويه. شوف، لو مارياج تجربه مهمه في الحياه سي فغي، دير وليدات تجربه مهمه في الحياه سي فغي، مي الحياه ما كتوقفش على هادشي، لانه ربي اللي خلقنا قال لنا اننا نقدروا نتزوجوا هناك ونقدروا نتزوجوا عنده. دونك الحياه ديالنا دايره على اننا نديروا فيها حوايج زوينين، نعاونوا راسنا ونعاونوا الناس ونزيدوا للقدام. دونك انا جو في با مي ميتر مع اي واحد لقيتو في الزنقه علاش باش نتسمى انا مراه متزوجه ولا مراه ان كوبل. لا خويا، جو بريفير 1000 فوا ايتر سيليباتير، نكون ديال راسي، ولا نكون مع اون بيرسون اللي كي مو تير فيغ لو با وكتهرسني وما كتحترمش ليا القرارات اللي كاينين في حياتي، وكندير على ودو تضحيات اللي هو ما كيعتبرهمش اصلا تضحيات، حيت انا عمرني ما كتب لي هذيك الحاجه راه ما كتعجبنيش. دونك في لا ريلاسيون باش تبقى غادا مزيانه مع الشخص اللي انا كاينه معاه، فاش يكون ان سوسي اون لو ديسكوت، كنجلسوا للارض، تنجلسوا للطبله، كنتناقشوا
باش نجلسوا نتناقشوا، ما كنهزوش العصا لبعضياتنا، ما كنجبدوش المشاكل القدام، باسكو ديما تنديروا طابل غاس على داكشي اللي فات كامل. ما كنبقاوش نعجنوا في الهضره وكندغوا في المسكه. تو سامبلومون هادشي اللي بغيت نقول لكم. تندوزوا الموضوع وتنهضروا بعقلانيه وتنهضروا بعقلانيه، وحنا العيالات تنقولها وتنعاود نكررها. اون ا بوكو دو سنتيمون، اون ا بوكو دامور، اوني دوس، اوني سنسيبل. ربي اللي عطانا هادشي هذا، والحمد لله، وما راه اشياء جميله. دونك الانسان تيخصو هادشي هذا، كيف ما اوني دوس اوني سنسيبل. كنقدروا نبكي ولا راجلنا مرض، كنقدروا نبكي ولا مشاو خلانا شي واحد، كنقدروا نبكي ولا تهرس لينا ظفار، كنقدروا بزاف ديال الحويجات. خصنا نستافدوا من هاد الملكه فاننا نهضروا بها مزيان مع الناس، ونحاولوا نلينوا الدماغ ديالهم، لان الرسول صلى الله عليه وسلم لا رجعنا للدين ديالنا راه قال لنا الكلمه الطيبه مهمه. راه الفم اللي يقول بعره يقول تمره. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ غير لي مانيير، وغير الانسان خصو يخدم لي مانيير ديالو كوم كيف ما تنقول لكم ديما هادشي اللي كاين. دونك جيسبر كو جاوبتكم على هذا الموضوع. غادي نحيد هذا لو لايف الاصدقاء ديالي الجميلين، وغادي ندير لكم ان اوتر لايف باش نكملوا نشوفوا شي شويه ديال لي زيسويس اونصومبل. او القلوبه، غنهبطوا لاخر ميساج كاين. او القلوبه، او جو فوز ام، او جو فوز ادور، او سا متيان ا كور، او خليكم ليلي. بون الناس اللي غتشوفونا سور يوتيوب، هاد لا فيديو راه سالات، ولا هاد لو لايف هذا لا بروميير بارتي من لو لايف اللي حنا في دايرينو في الانستغرام، اللي انا لابسه فيه هاد الحوايج اللي غنكون مازال عاوتاني في الاخرى لابسه نفس الحوايج. رانا غنحيد هذا وندير لكم une autre partie. Merci beaucoup pour les cœurs. Je vous adore, je vous aime, je vous aime, je vous aime. الناس اللي في يوتيوب n'hésitez pas انكم تقولوا لي ce que vous en pensez. تقولوا لي نتوما واش متفقين معايا في هادشي اللي كنقولوا ولا لا، وتقولوا لي الاراء ديالكم في لي كومونتير بيان سور. داكور لي زامي. نهيله الحبيبه، جو تيم جو تيم جو تيم، tu m'as manqué. شحال هادي ما شفتكش، وشحال هادي كاع ما شربنا قهوه. يلا او revoir.